13/8/2011 في اللاذقية رمل الجنوبي مصاب بطلق ناري من جهة قوات الأمن، من قبل قوات الأمن. حي الرمل الفلسطيني، رمل الجنوبي. عمر خليك تفتح.